ich natürlich noch nicht zufrieden, weil wir klar auch wissen, dass wir تصريح خطير جدا من مارسيل كولر بعد مباراة النادي الأهلي والجونة، ويهاجم إدارة النادي الأهلي بعد عدم تعاقد الأهلي مع أي صفقة سواء أجنبية أو محلية حتى الآن. حلقة طويلة شوية وهنتكلم فيها عن تصريحات مارسيل كولر ومباراة الأهلي والجونة بعد انتهاء المباراة، ولكن عايزك تستكمل معايا الحلقة كده للنهاية، وابدأ الفيديو بالصلاة على الحبيب في التعليقات، ولو أهلاوي أصيل اعمل لايك لهذا الفيديو، ولا تنسى الاشتراك في القناة حتى يصلك كل جديد. طبعا انتهت مباراة الأهلي والجونة، كانت مباراة مقفولة بكل ما تحمل الكلمة من معنى. طبعا الأهلي ما فيهوش سكواد عشان نكونوا منصفين، الأهلي عنده غيابات كتيرة جدا. إدارة النادي الأهلي لم تعوض الغيابات أو الراحلين حتى الآن. طلع مارسيل كولر في المؤتمر الصحفي بعد المباراة قال لك أول مرة أشوف نادي في حياتي بطيء في التعاقدات. أول مرة أشوف نادي لما يجي يتعاقد مع صفقة عايز يتعاقد يا تقسيط يا إما ما يجيبش صفقات. نادي بحجم النادي الأهلي إزاي ما يجيبش ولا صفقة حتى الآن؟ نادي بحجم النادي الأهلي بينافس على كل البطولات اللي بيشارك فيها. إزاي مجلس إدارة بحجم إدارة النادي الأهلي وقيمة النادي الأهلي بطيئة في التعاقدات بالشكل ده؟ طالبت بلاعبين حتى الآن مجوش ولا لاعب منهم. طالبت بلعيبة محلية حتى الآن لم يتم التعاقد معاها. طالبت برجوع سيد عبد الحفيظ لم يستجيب لطلبي. ولذلك إذا مر هذا الأسبوع ولم يتعاقد النادي الأهلي مع أي صفقة من الصفقات اللي أنا قلت عليها سيتم رحيلي فورا عن النادي الأهلي لبطء الإدارة، لاستهتار الإدارة، لعدم تعاقد الإدارة مع صفقات، لتعويض الراحلين عن النادي الأهلي، وكمان تعويض الإصابات. وكمان طلبت بقيد علي معلول منذ 48 ساعة ولم يتم تنفيذ طلبي حتى الآن. فأنا هقعد ليه في مكان أو في نادي الإدارة بتاعته مش مستجيبة لطلباتي ومش مستجيبة لقراراتي، وشاطرين بس لما الأهلي بيتعثر أو بيخسر أو بيتعادل شاطرين يهاجموني، شاطرين يقولوا لي الأداء سيء، شاطرين يقولوا لي اللعيبة النهاردة كانت وحشة. طب ما ده شيء طبيعي، شيء طبيعي جدا ان الاداء يبقى سيء في ظل الغيابات الكتيرة اللي موجودة في الفريق، في ظل الاصابات، في ظل عدم التدعيم لحد الان، في ظل ان انا كل ما اجيب لهم اسم صفقة يقولوا لي لا ده غالية، يقولوا لي لا ده احنا ملتزمين بسياسة، احنا ملتزمين بميزانية. لا طبعا اي نادي في العالم مفيش حاجة اسمها التزام بميزانية، في حاجة اسمها التزام بالبطولات، في حاجة اسمها التزام ان انت من اكبر الاندية في افريقيا، في حاجة اسمها ان انت مشارك في اكتر من 5 بطولات هذا العام. اذا لم يتم تدعيم الفريق بصفقات يعني قوية وصفقات تشيل الفرقة، يبقى التدريب يعني قلة التدريب احسن، او ان انا ارحل احسن. ان انا هفضل في الوضع ده وعدم تدعيم الفرقة بصفقات وخلل الفرقة وهزيمة والهزيمة او التعادل او كده، هضيع كل اللي انا عملته مع النادي الاهلي. وانا عايز لما اختمها مع النادي الاهلي او امشي من النادي الاهلي امشي وانا صاحب سي في قوي، ولكن ما امشيش والجماهير زعلانة مني. وانا بحمل من هنا المسؤولية كاملة لمجلس الادارة، لان هم حتى الان لم يقوموا بتنفيذ طلباتي والتعاقد مع اللعيبة اللي انا شاورت عليها. طب نعلق مع بعض على كلام كولر. قولا واحدا هو عنده حق في كل كلمة بيقولها، لكن دعونا ننطق يعني بالعقل شوية. الراجل قال لك مفيش حاجة اسمها ميزانية في نادي بينافس على أي بطولة بيدخل فيها، وده كلام واقعي وكلام صحيح 100%. اللي أنا شايفه في إدارة النادي الأهلي إن هي جايبة إمام عاشور ب3 مليون دولار. إيه المشكلة إنك تجيب لعيبة بالأرقام دي؟
ما هو انت اللاعب اللي انت هتجيبه ده هيجيب لك بطولات، لو لاعب عليه القيمه ولاعب كويس ولاعب مفيد للنادي الاهلي هيجيب لك بطولات. هتشارك في دوري الابطال هتاخد فلوس، هتشارك في كاس عالم انديه جاي هتاخد فلوس، سوبر افريقيا هتاخد فلوس، انتر كونتيننتال هتعوض المبالغ دي كلها، سواء اعلانات سواء رعايات سواء بطولات سواء حاجات مكافآت بطولات، كل الكلام ده انت هتعوضه. لكن لما انت تيجي تقول لي دلوقتي اللي انا ملتزم بميزانيه وان انا ما ينفعش اعدي الميزانيه، ده طبعا ده امر غير مقبول بالنسبه لجماهير النادي الاهلي. النادي الاهلي مشارك السنه دي في 5 بطولات، دوري ابطال افريقيا وخلاص هيلعب في دور ال8، عنده الدوري المصري، عنده كاس مصر، عنده كاس الرابطه، عنده كاس عالم في شهر 6، كمان لو كسب دوري الابطال هيبقى عنده بعد كاس العالم الانتر كونتيننتال. يعني حاجه صعبه جدا، الاهلي بيطلع من بطوله يدخل في بطوله، ومع ذلك اداره النادي الاهلي محلك سر، لم يتم الاعلان على اي صفقه حتى الان سواء محليه او افريقيه، وده شيء صعب جدا. وانا مع كولر في كل كلمه قالها، مع كولر في كل كلمه قالها، لازم تكونوا عارفين كده. مليون مبروك للنادي الاهلي، فوزوا النهارده على الجونه. قول لنا من وجهة نظرك ايه رأيك في تصريحات مارسيل كولر، فضلا وليس امرا. في نهاية الحلقة ادعمنا بلايك للفيديو واشتراك في القناة علشان يوصلك كل جديد. شكرا ليك والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.